عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير كاملين وفي صحه جيده يا ربي امين. بغيت نشارك معكم القصد الهندي، وهذا هو. هذا راه زوين البنات، راه مزيان. كتشدوه هكا كتغسلوه مزيان، يعني كنغسلوه مزيان وكنحطوه فوق شي منديل كينشف مزيان. الوليدات للدكا مزيان لاي حاجه كان كيديروا النبي صلى الله عليه وسلم. كنشدوه كنغسلوه وكنطحنوه كنخويوه في واحد القرعه، كنخويوه في قرعه وكنخويو عليه الماء. ان شاء الله غنشارك معكم كيفاش غنصاوبو. دابا غنشد الماء، غنغسل هاد القصد الهندي مزيان هكا، غنخليه يطاب شويه في الماء يتغسل هكا. كنبقاو نديرو ليه غسلوه مزيان باش ما يبقاش فيه تراب، باش ما يضركمش يعني في كلاوي. خاصو يتغسل مزيان وهو راه دواء مزيان. صافي كنبقى كنغسل فيه تيتغسل مزيان، غنغسل ونعاود نغسل ان شاء الله ونشارك معكم كيفاش غنصاوبو. دابا غسلت هاد القص الهندي مزيان، ودابا تنجيب هكا الموس كندير ليه هكا كاع البلايص اللي كيبانوا ليا يعني فيها موسخ. هاك راه مزيان هاد القص الهندي هكا. هاد البلايص تا هما نغسلوهم مزيان هكا. تنشدو كندير ليه هكا بالموس وقاصح، يعني اللي عندو المهراس يديروه بالمهراس. صافي انا الموس ما دار والو معايا، ما صوبوش. كنقسموه بحال هكايا. صافي دابا كنشدو هكا. شوفي الا باقي فيه يعني شي وسخ داخل، ما فيه والو. ها نمسح نقسمو بحال هكايا وغنعاودو في الغسيل. غنتساعدو معاه تنقسمو هكايا. ريحته زوينه. شفتوا البنات؟ خاصكم تقسموه هكا، غتعاودوا في الغسيل
صافي دابا بعد ما غسلناه هو هذا كنشدو هكا وكنستفو هنا تنخليه يبات هكا يكرم حتى الصباح، عاد كنطحنو ان شاء الله وغنشاركو معكم شنو غنصايب فيه. انا راه الحاجه اللي بغيت نصايبها كنشاركها معكم. ان شاء الله الصباح نتلاقاو. انا درتو دابا في الليل، غسلته في الليل وحطيته هكا ينشف فوق شي منديل نقي، وراه غسلته مزيان، غسلته بزاف يعني وقسمته غسلته ثاني اللي يكون داخل ليه التراب من الداخل. خاصكم توصلوه مزيان، توسعوا خواطركم توصلوه مزيان، ما تخليو فيه حتى شي حاجه، وتشدوا الموس وتبقاو تكرطوا فيه من هنايا من الجناب وتكرطوه من الداخل هكا. كلشي بصيباها كلشي. صافي دابا نخليو حتى الصباح ان شاء الله ونشارك معكم شنو غنصايب فيه. خليت القصد الهندي حتى الصباح، هو هذا. هكا دابا راه ولا كيتقرب طغى. ندير ليه هكا راه على دوا فيه راه مزيان. هاد القصد الهندي راه مزيان تبارك الله، كيداوي شحال من حاجه، راه شفاء. صافي تنقردو كامل هكايا، صافي كنطحنو. دابا غنصاوب معكم وصفه ديال التلمه ربيع ديال هاد القصد الهندي في كاس ديال الماء، وكتشربوه بالشفا ان شاء الله يا ربي. كل من اللي جرب هاد الوصفه راه زوينه، راها فعاله، راه الحمد لله كيتشافوا عليها الناس. صافي كندير ليه هكا كامل وكنديرو في ماكينه. بسم الله. شفتو البارح فاش يلا غسلته كان ما بغاش يتكرد، مع رقدته شويه في الماء هذيك الساعه قدامكم. صافي غسلته ودرته فوق هذا المنديل وخليته بقى حتى الصباح. هذا صافي دابا درتو في هذا الكاس ديال الماكينه. شوفوا كيفاش كيولي مازال راه غنطحنو مزيان. بغيت نحبس الفيديو وما تسمعوش معايا الصداع، وين بغيتكم نشارك معكم. تبارك الله. طحنتو القصد الهندي هو هذا تبارك الله. انا طحنت هذا القصد الهندي. تبارك الله. هذه 400 خرجت لي هاد الكميه، مازال غسلته وحيت ليه القشور نقيته مزيان. خاصكم تغسلوه مزيان داك التراب ما تخليوش فيه داك، يعني راه كيكون هو فيه التراب، خاصكم تغسلوه مزيان. مازال لاصق في الماكينه كنحيد فيه، يعني راه منافع فيه كثير الحمد لله على هاد النعمه اللي عطينا الله. الحمد لله الشكر لله.
صافي دابا غادي نوري لكم كيفاش كنستعملو. دابا جبت كاس باش غنعبر. هاد الكاس راه كنعبر به، اللي كيهز الكاس ديال العنبه كيهزو هاد الكاس. جبت قرعه الماء، جبت هاد القرعه فاش غندير هاد القص الهندي ان شاء الله. غنشد هكا ربع، بسم الله، نحل بعدا القرعه هكا ربع، بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دابا عبرت 10 الربع ديال معلقه. دابا غنشد، بسم الله. دابا هاد العبار اللي عبرت راه كل ربع كديروه في كاس ديال الماء وكتشربوه. انا غنشدو هكا، بسم الله. 1 غنديرو فيه هاد القريعه وكنخليه فوق الطبله، يعني اللي بغى يشرب كيشرب منه. وكنتمنى تجربوا هاد الوصفه، راه زوينه. 3 4 5 ما عمرش 5 5 5 6 ما عمرش الكاس، مشيت شدت الماء. 6 7 8 9 10. دابا درت 10 الربع ديال المعلقات هكايا، هكا الربع يعني كديري في كاس ديال الماء وكتشربيه. انا شديت ربع هكا وغنخليه يطلق في هاد القرعه، ودرت معاه 10 يعني 10 الربوعه هكايا و10 الكيسان ديال الماء. ومازال غنزيد، كنعمر هاد القريعه وكنحطها في الطابله فوق الطابله، وكنخليها كنوض الصباح كنصايبها هكا لوليداتي وكنخليها فوق الطابله، يعني اللي بغى يشرب يشرب منها. انا غنعمر، مازال غنزيد. دابا شنو غندير؟ دابا خطيت الماء، دابا غادي نزيد القيس الهندي. دابا بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8. دابا درت 8 الربوعه، 9 10. درت 10 الربوعه اخرين ديال القص الهندي. دابا شدت الماء، بسم الله. 1 2 3 4 5 6. سمحوا لي غنجيب الماء. دابا 6 غنكملو نعمرو. 6
6 7 8 هاد 9 10. دابا درت 10 كيسان، درت 10 ودرت 10 الاولين هي 21 كاس. عشرين كاس هي هادي، هي وصلت حتى لهنا. دابا درت 20 كاس و 20 ربع ديال المعلقه ديال القص الهندي في هاد القرعه هادي. صافي دابا غنصب القرعه، قرعه بحال هادي ديروها. صافي دابا راه هذا القص الهندي الحار، حيت هو كاين القص الهندي الحلو وكاين القص الهندي الحار، والقص الهندي الحار هو اللي مزيان. القص الهندي والحمد لله اللي داروه هكايا وتبعوا، راه الحمد لله راه كتلقاي عليه الشفاء، راه مزيان، راه وصفه نبويه. كنتمنى ديروه، راه مزيان يعني ما فيها باس. كتمشي عند العطار وكتاخدي القص الهندي الحار. الا بغيتي القص الهندي الحلو شريه حتى هو تيديروه. القص الهندي الحار كتجيبيه كتغسليه مزيان داك التراب اللي فيه وكتقشريه بالموس، كتحيدي ليه ديك القشره كامله اللي موسخه كتحيديها. وملي كتحيدي تبيتيه فوق شي منديل، كتغسليه مزيان وتبيتيه فوق شي منديل حتى الصباح. يعني ملي كتناضي الصباح عاوتاني كتقشريه هكايا، كتحليه مزيان هكايا بالموس صافي، وكديريه في الماكينه باش ما يهرش لك الماكينه ولا يهرس لك الموس ديال الماكينه. صافي وكطحنيه. الحمد لله راه شحال من مرض كيشافي، راه زوين، راه فعال. هاد العشبه اللي عاطينا الله وما كنديروهاش الحمد لله راه زوين بزاف. راه اللي جربوا غيعجبوا، راه اللي جربوا غيعجبوا بزاف. وكنتمنى يعجبكم هذا القص الهندي وتجربوه بالصحه والراحه. بسم الله. كديري هكايا في الماء، كتشدي معلقه ديال العسل الحر، يعني العسل الحر. بسم الله. كتخلطي هكا مزيان. كنخلطو هكا. وهذا اللي في القرعه راه شفتوا تبارك الله كيفاش طلق. نتوما اللي في القرعه شفتوا. صافي كنبقى نخلط باش هو تيطلق وداك العسل حتى هو تيذوب كيحيد من المعلقه، يعني العسل الحر. دواء نافع بزاف، شحال من حاجه. كنتمنى يعجبكم بالصحه والراحه. شاركت معكم القص الهندي في الماء، شاركت معكم القص الهندي بالعسل. وهذا هو ديال الماء. ها هو يعني الا ما بغاوش لكم وليداتكم ديال الماء ديروا ليهم ديال العسل. هذا ديروا ربيع ديال المعلقه وديروا فيه في كويس ديال الماء وديروا فيه ربيع ديال ديك المعلقه ديال العسل وعطيوه لوليداتكم بالصحه والراحه. كنتمنى يعجبكم هذا الدواء، راه دواء فعال، راه دواء مزيان بالصحه والراحه.